حلو كتير، برافو. يلا انبسطوا. اليوم جينا على family pool. طبعا هون كمان يا man، هون انت كيفك؟ هون في كمان قعدات هون حلوة، وهون قعدات حلوة كمان. شايفين ما اجملها للعائلات. طبعا هون الدخول بس عائلات، عائلات ما هيك بس. هون معنا نبيل كمان المستلم هون. نحن عندنا هون المسبح ال family pool او المعروف بمسبح الجبل، للعائلات فقط، ما بنفوت الا عيال. طبعا دخوليه 250 الف على الشخص. 250 الف يعني 3 دولار. 250 الف يعني 3 دولار، صح. بحدود 3 دولار لانه في عالم. مسموح تفوتوا كل شيء معكم، تجيبوا الاكل، تجيبوا العصير والمي، كل شيء مسموح. حتى المتة؟ حتى المتة طبعا. تعالوا نشوف. طبعا هون هيك شوفوا كيف جيت انا، انتم بتعرفوني انه انا ما بقدر بلا المتة، وهي المتة كمان. طبعا هي العاب للاولاد ضمن الدخوليه كمان. صحيح. تفضلوا، هون في العاب وفي مسبحين هون تحت. كم متر هنيك تحت؟ هونيك بيبدا عندنا من 80 سنتيمتر للمترين. هون في مسبح، في بركة اللي تحت السنتين. تحت السنتين هون، هون هدول تحت السنتين مزبوط. هون تحت السنتين بركة صغيرة، وهنيك فوق ال10 سنين او 11 سنة. تمام، اعمار الكبار. قلنا على المكان بالضبط وين استاذ نبيل؟ نحن موجودين بجبل البداوي، مفرق صالة مسايا، مسبح الجبل مكتوب على الارما مسبح الجبل. هون كله امان مزبوط؟ هون امان. يعني في واحد يبعث مرته واولاده بناته صغار. نحن المسؤولين عن كل هذه المواضيع، نحن بنضلنا موجودين هون، في مين بينتبه على الاولاد على المسبح، ما بتخوفوا لا اذا ولد غرق في مين بيطلعوا. المي كلها معقمه ومفلتره 100%، بتضل الفلاتر دايرة كل الوقت. برافو. اهلا وسهلا فيكم. والرقم؟ رقم التليفون رقمنا 71 98 95 38. تمام. جبل البداوي. تواصلوا معنا او تحجزوا قبل بنهار او عندكم حفلة او مناسبة، تواصلوا على هذا الرقم اللي اعطيتكم اياه. جبل البداوي، مفرق صالة مسايا، طرابلس. طرابلس طبعا.